مستعجل. बच्चों के
वालिदैन को तंग करते हैं रात के टाइम में अक्सर उनके लिए सारी चीज़ें गाड़ी भर के लेकर आता हूँ लंगर में आपको
فوق. عنده اخو صغير شيخ شاكر، اخو صغير بالعرب انا. Sekarang Hyundai berpijak. عليك دون حاضر. الصبح فجر وناخذ القمر كل سنة ما بيت. بث مباشر 105 بعد استوعبت. والله ثلاث كانت طالع. تعال شوف كم واحد شايفه. تعال هنا بس تعال. خرسة غير خرسة خلاص يقول لك الكعبة ما عاد يحكي عراقي كذا باكستاني والعين من الساعة جاي غمة. بث حسين بجد تطلع ما نشوفها.
بليلة بث ولا واحد عنده مشارك. شو عيبان. يلا فضلنا على دينك. سويت يلا. سينا وجودي حسين. Bergas. Ha. Bad views.
اي بس تبي ثريا خربان؟ لا وايد صعب. قضية موضوع مطينا فلوس. هذا تصور. لا ما على ابوك. إنه الأربعين ملتقى العاشقين، ملتقى العاشقين. إنه الأربعين يا حبيبي حسين كربلاء